جايب لكم سر جمال ربانزل. سرها في يدي. ليش ربانزل؟ شلون تضربيني بالطاوه؟ اليوم افضحك فضيحة. هاي فضيحتها، تستخدم مقشر مال بشره، تحصل على الصيدليات، واذا ما حصلت على الصيدليات تحصل على البيجات. ها فضيحتها. طبعا اهم شيء بهذا الفيديو انه هذا الفيديو مو اعلان، لان انا دا افضح ربانزل، يعني هم قولوا اعلان هذا. فهذا انا عندي بيدي، اي تعبالك انه بشرتها صافية وهيك من الله، لا تستخدم من هاي السوالف. تعال خلينا نعطيك اسرار ربانزل واسولف لك على هذا المنتج. طبعا هذا المنتج امن ومرخص. من فوائد هالمنتج الخطير شنو؟ اول شيء يزيل التصبغات، الجلد الميت، اثار حب الشباب، تمام؟ والمسام وخطوط الرفيعة. يعني شوفوا انا شلون دافيتكم، هاي اسرار ربانزل ما حد يحكي بيها، بس انا دا احكي بيها، دافيتكم. مو اعلان هذا. الحلو بهذا المنتج انه هو يستخدم كل انواع البشرة. اي انا اشوفها تخابر صديقاتها سندريلا وغيرها واستخدموا هذا المنتج. اي ما انا اقول ليش زوجة شريك يوم يا ابنه من هاي السبب، يعني هو هذا السبب. هسه خليني افتحها قدامكم حتى نشوف فضايحها. باعوا هو هذا.